السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناة بالحاج ايكونوميست. نتمنى من الله أنكم تكونوا على خير إن شاء الله. ما زلنا في سلسلة شروحات الضريبة على الشركات أو ما يعرف بالياس لامبو سوغ لي سوسيتي. في هذا الفيديو إن شاء الله اللي هو الفيديو رقم 6 غادي نشوفو التريطمون ديال لي شارج، يعني غادي ندخلو لا كلاس 6 غادي نشوفو التريطمون ديالها. وفي هذا الفيديو بالضبط غادي نشوفو بعدا قبل ما نبداو التريطمون ديال هاد لا كلاس هادي التريطمون ديال لي شارج غادي نشوفو شنو هما لي كونديسيون دو ديدكسيون دون شارج، يعني غادي نشوفو شنو هما دوك الشروط بيان سور سوغ لو بلون فيسكال، شنو هما دوك الشروط اللي خصنا نحترمو باش اننا عاد نهضرو على واحد لا شارج اللي هي ديدكتيبل. اذا نبداو على بركة الله. هادي راها لا تروازيام بارتي من هاد السلسلة هادي اللي غادي نشوف فيها بيان سور تريتمون ديال لي شارج، يعني لي زيليمون ديال لا كلاس 6. قبل ما ندخلو لي كونديسيون ديال لا ديدكسيون دون شارج راه غادي نعاودو نرجعو لهاد الشيما هذا، نرجعو لهاد الشيما هادي باش نعرفو لو باساج كيفاش تندوزو من لي ريزولتا كونطابل لي ريزولتا فيسكال نيت. بيان سور كتعرفوا بان التوتال ديال لي برودوي يعني لي زيليمون ديال لا كلاس 7 فاش تنقصوا منهم التوتال ولا لا سوم ديال لي شارج ديال لا كلاس 6 تعطيونا لو ريزولتا كونطابل. يعني هذيك الريزولتا كونطابل تقدر تكون اما بوزيتيف كيف انها تقدر تكون نيجاتيف. تتكون بوزيتيف فوقاش فاش يكونوا لا سوم ديال لي برودوي يعني لا سوم ديال لا كلاس 7 سوبيريور ولا طالعه بزاف ولا عاليه على لي شارج، يعني هاد لا كلاس هادي لا كلاس 7 ولا هاد لي برودوي تيقدروا انهم يمتصوا هادوك لي شارج، هنا تعطينا واحد الريزولتا كونطابل اللي هي بوزيتيف. باغ كونطخ فاش يكون هادوك لا سوم ديال لي برودوي اللي انفيريور ناقصه ولا ضعيفه بزاف ما تيقدروش يمتصوا هاديك المجموع ديال هادوك لي شارج، هنا هادشي اللي تيعطينا واحد الريزولتا كونطابل اللي هي نيجاتيف، يعني تيكونوا لي شارج كبار بزاف على لي برودوي، داكشي اللي تينتج عليه واحد الريزولتا كونطابل اللي هي نيجاتيف. دابا هاديك الريزولتا كونطابل كيما بغات تكون يا بوزيتيف يا نيجاتيف تنحطوها قدامنا. شنو تنقصو منها؟ تنقصو منها لي ديدكسيون، يعني داكشي اللي خصو يتنقص. شنو هو داكشي اللي خصو يتنقص؟ هما لي شارج ديدكتيبل نون كونطابيليزي، يعني واحد المجموعة ديال لي شارج اللي ما دازوش في لا كونطابيليتي ولكن خصهم يتنقصو. لي شارج ديدكتيبل نون كونطابيليزي. تنقصو عاوتاني لي برودوي كونطابيليزي نون امبوزابل، يعني تنقصو هادوك لي برودوي اللي هما دازو في لا كونطابيليتي دازو باغمي لي زيلمون ديال لا كلاس 7 ولكن ماشي امبوزابل، يعني ما خاضعينش للضريبة على الشركات، يعني ما خاضعينش للياس، هادو تنقصوهم. تنغيانتيغريو يعني تنأجوتيو ولا تنردو، يعني شي حوايج كانوا تنقصو تنردوهم تنغيانتيغريوهم. لي شارج نون ديدكتيبل يعني هادوك لي شارج اللي تنقصو، هادوك لي شارج اللي يعتبرهم الكونطابل دي شارج ولكن هما مخصهمش يتنقصو، هادو تنديرو لهم لا غيانتيغراسيون يعني تنعاودو نرجعوهم لهاديك الريزولتا كونطابل. و لي برودوي امبوزابل نون كونطابيليزي يعني واحد لي برودوي يعني هادوك لي زيليمون ديال لا كلاس 7 اللي ما دوزوهمش للكونطابل يعني ما كونطابيليزاوهمش يعني ما كاينينش في لي زيليمون ديال لا كلاس 7 ولكن راهم امبوزابل يعني خاضعين للضريبة على الشركات. هادو لي زيليمون هاد لي برودوي هادو تنغيانتيغريوهم يعني تنعاودو نرجعوهم للريزولتا كونطابل. دابا هاد الريزولتا كونطابل كيما بغات تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف تنقصو منها لي ديدكسيون تنزيدو لها لي ريانتيغراسيون. بيان سور ما ننساوش عاوتاني لي زيليمون ولا هادوك لي زوبيراسيون غيان اسينيالي يعني لي زوبيراسيون ما عندنا ما نقولو عليهم يعني il respecte كاع هادوك لي كونديسيون باش انهم يكونوا ديتيكتيبل ولا ils sont imposables، هادو تنقول عليهم غيان اسينيالي ولا aucune irrégularité، يعني هادوك هاد لي زيليمون هادو ولا هاد لي زوبيراسيون راه كاينين عندنا في الريزولتا كونطابل. دابا هاد الريزولتا كونطابل كيكو سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف تنزيدو لها لي ديدكسيون تنقصو منها لي ديدكسيون تنزيدو لها لي ريانتيغراسيون تعطينا لو ريزولتا فيسكال بروت. هاد الريزولتا فيسكال بروت عاوتاني تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف كيلكو سوا. شنو تنقصو منها؟ تنقصو منها لو غوبور ديفيسيتير، يعني يقدر يكون ان غوبور واحد ولا كيف نقدرو نقصو منها لي غوبور ديفيسيتير، انا راه درتها لكم هنا باس بالحمر باش تفرقوا، راه تقدر يكون ان سول غوبور ولا يقدر يكونوا بزاف ديال لي غوبور. شنو هو هاد لو غوبور ديفيسيتير؟ هاد لو غوبور ديفيسيتير هما هادوك لي ريزولتا هما هادوك لي ريزولتا هادوك لي ريزولتا كونطابل بيان سور تيكونوا نيجاتيف اللي عند لونتربريز عندها الحق تنقصهم. بيان سور هاد لو غوبور ديفيسيتير راه ماشي بور توجور، راه عنده واحد لا دوغو دو في اللي هو 4 ans، يعني لونتربريز خاصها تابسوربي هاداك لو ديفيسيت دون ان ديلي دو 4 ans. الا ما وصلتش انها تابسوربيه دون ان ديلي دو 4 ans يعني لونتربريز هنا راه تتفقد هذاك لو droit دو ديدكسيون، يعني تتفقد هذاك الحق باش انها تنقص هذاك لو غوبور ديفيسيتير. مزيان هاد لو غوبور ديفيسيتير قلنا عنده واحد لا دوغي دو في اللي هي 4 ans.
تنقصو عاوتاني لي زامورتيسمون ديفيري. شنو هما لي زامورتيسمون ديفيري؟ هما هادوك لابارتي ديال لي زامورتيسمون لي كاينين في هداك لو روبور ديفيسيتير، هادوك لي زامورتيسمون لي كاينين في لو ريزولتا كونطابل نيجاتيف، يعني هادوك لي زامورتيسمون لي كاينين في لي شارج. يعني كي تعرفوا لي زامورتيسمون إلا كان لو روبور ديفيسيتير يعني فاش تكون الريزولتا نيجاتيف، إلا كان لو روبور ديفيسيتير عندو 4 ans راه حتى في وسط هادوك لي شارج راه كاين لي زامورتيسمون. إلا كانوا تا هما إلا كان لو روبور ديفيسيتير عندو 4 ans باش أن لونتربريز تريكوبيريه ولا ما ريكوبيراتوش دون 4 ans تتفقدو، يعني راه حتى لي زامورتيسمون غتفقدو معاه. على داكشي باش حنا خرجنا لي زامورتيسمون حيدناهم هادوك لو روبور ديفيسيتير، باش هادو لحقاش لي زامورتيسمون ديفيري ما عندهمش واحد لو ديلي، ما عندهمش واحد لا دوغي دو في، يعني تيبقاو تا لونتربريز تبقى تنقصهم تابسوربي هادوك لي زامورتيسمون. وتتعرفوا بيان سور هاد لي زامورتيسمون راه عندهم واحد المجموعة ديال الأهداف، ومن بين الأهداف ديالهم هذا سي ان افونتاج هنا اللي هو فيسكال، يعني هنا عند لونتربريز واحد الامتياز اللي هو فيسكال ضريبي. يعني كتعرفوا بان لي زامورتيسمون تديرهم لونتربريز باش انها تقدر تانفيستي، تقدر انها تغونوفلي هذوك لي زيموبيليزاسيون ديالها الى اخره. يعني لي زامورتيسمون هاد لا كونستاتاسيون ديال لي زامورتيسمون بيان سور راه عندهم واحد لوبجيكتيف، عندهم واحد الهدف كبير بزاف في لونتربريز، بهم تقدر انها تبقى على قيد الحياه، باش ان بها تقدر انها تضخ واحد لي زيموبيليزاسيون جداد في لونتربريز الى اخره. يعني الا فقدات لونتربريز هاد أعتذر، إلا فقدات لونتربريز هاد لو دروا هذا، إلا كانوا لي زامورتيسمون ديفيري في وسط لو روبور ديفيسيتير كيما قلت لكم، لو روبور ديفيسيتير عنده 4 ans، يعني لونتربريز غتضيع في هاد لافونتاج فيسكال ديال هاد لي زامورتيسمون. هاداكشي باش حنا سيباريناهم، فرقناهم، خلينا لو روبور ديفيسيتير بوحديتو دون 4 ans، و لي زامورتيسمون ديفيري ما عندهمش لو ديلي ديال دوغي دو في. لو ريزولتا فيسكال بيان سور اللي هي بروت تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، تنقصو منها لو روبور ديفيسيتير ولا لي روبور ديفيسيتير باش يكون هذاك لو ديفيسيت ديال بليزيور زاني، تنقصو منهم عاوتاني لي زامورتيسمون ديفيري تيقدروا تيعطيونا واحد لو ريزولتا فيسكال نيت اللي هي تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. وبيان سور مول لو ريزولتا فيسكال نيت راه كاين واحد المجموعة عاوتاني ديال لي زيتاب غادي نشوفوهم ان شاء الله فاش غادي نساليو هاد لابارتي ديال لا شارج، هي ديال التريتمون ديال لي شارج، يعني التريتمون ديال لي زيليمون ديال لا كلاس 6. لي كونديسيون جينيرال دو ديتيكسيون دون شارج، يعني شنو هما هادوك لي كونديسيون، شنو هما هادوك الشروط العامة باش أننا نديرو لا ديدكسيون دون شارج. أول كونديسيون ils doivent se rattacher à la gestion de la société et être exposés dans l'intérêt d'exploitation. La cause est de répondre aux besoins de l'activité. شنو بغينا نقولو هنا في هاد لا كونديسيون هادا ولا في هاد الشرط؟ قلنا بأن هاد لي شارج ils doivent se rattacher à la gestion de la société، يعني هاد لي شارج هادا خصهم يكونوا مرتبطين بالتسيير ديال لا سوسيتي، وهاد لي شارج هادو دارتهم لونتربريز باش انها تلبي واحد الحاجيات ديالها، اللي واحد الحاجيات ديال لاكتيفيتي ديالها. هذه هي لا كوز، هاد البرانسيپ وهاد الشيء كامل اللي قلنا راه تيتجمع في واحد لو برانسيپ اللي تسمى البرانسيپ دو لا كوزاليتي، يعني مبدأ السببية. يعني شنو هو هذاك السبب اللي ديكلونشا ديك لا شارج، يعني شنو هو هذاك السبب اللي خلانا لونتربريز تسيبورتي هاد لا شارج. هذه هي لا كوز، هذا هو السبب. يعني خصنا نعرفوا السبب ديال هذيك لا شارج، واش عنده واحد العلاقة بواحد لاكتيفيتي، واش لونتربريز واش هذاك لا شارج ديكلونشات سويت على واحد لو بوزوان إلى آخره. نشوفوا اكزومبل. Paiement de la prime d'assurance annuelle de la voiture personnelle de la femme du directeur. يعني هنا في هذا الاكزومبل كتشوفوا بان لونتربريز خلصات واحد لا بريم داسيورونس، يعني خلصات واحد التامين، واللي هو بيان سور كتعرفوا التامين تيكون سنوي، تيغطي واحد المده زمنيه اللي هي سنه، دو لا فواتور بيرسونيل دو لا فام دو ديريكتور. دابا هاد لاسورونس اللي خلصات لونتربريز ودازت بارمي لي شارج ديبيتينا بريم داسيورونس كي تعرفوا بان كاينه في كلاس 6، وكريديتينا واحد الكونت ديال تريزوري. ولكن هاد لا شارج هادي عندها علاقه عندها علاقه بلا فواتور بيرسونيل دو لا فام ديريكتور، يعني عندها علاقه بالسياره الشخصيه ديال الزوجه ديال الديريكتور ديال الشركه. تعرفوا بان كتشوفوا بان هذه واحد لا شارج اللي هي نون ديدكتيبل. علاش؟ لحقاش ما احترمتناش هاد لو برانسيپ ديال لا كوزاليتي. يعني هاد لا شارج هادي ما عندها حتى شي علاقه بالاكسبلوطاسيون ديال لا سوسيتي، ما عندهاش واحد تلبيش واحد لو بوزوان، واحد الحاجه، واحد الاحتياج ديال النشاط ديال الشركه ديالنا. يعني هذه واحد لا شارج اللي لا ما عندها حتى شي علاقه بالشركه ديالنا. يعني هنا في هذا لو كا هذا تنقولوا بان سي اون شارج نون ديدكتيبل، يعني واحد لا شارج اللي ما عندش حق لونتربريز تنقصها وما تحترمش هذا البرانسيپ ديال الكوزاليتي. يعني شنو خصنا نديرو لها؟ خصنا نغيانتيغريوها
لو كونطابل نقصها، لو كونطابل اعتبرها شارج، ولكن سور لو بلون فيسكال لا، غي انتيغريوها ما تعتبرش شارج. الكونديسيون الثانية les charges ils doivent correspondre à une charge effective، يعني هادوك لي شارج خصهم يكونوا دي شارج إفيكتيف، يعني دي شارج يعني واحد المجموعة ديال المصاريف اللي هي حقيقية تتحملهم l'entreprise bien sûr. L'élément ou le bien en relation avec la charge doit exister et fait partie du patrimoine de la société à un moment donné pour justifier cette charge. يعني شنو بغينا نقولو هنا؟ قلنا بأن هذاك العنصر ولا هذاك الممتلكات ديال l'entreprise اللي عندها bien sûr علاقة بهذيك لا شارج، اللي عندها علاقة بهذوك المجموعة ديال هذوك المصاريف اللي تحملات لونتربريز، خصو اكزيستي، خصو يكون حاضر، خصو يكون موجود، et qui fait partie du patrimoine de la société، يعني خصو يكون في الملك ديال لا سوسيتي à un moment donné باش يجوستيفي لنا، باش يبرر هذيك لا شارج. وهذا المبدأ هذا ولا هذا البرانسيپ تسمى لو برانسيپ دو لا رياليتي، يعني واحد لا شارج اللي هي ريال. اكزومبل فاكتور نيميرو 123 relatif à l'achat de matières premières، يعني عندنا واحد لا فاكتور اللي الرقم ديالها 123 عندها علاقة بواحد الشراء ديال واحد لا ماتيغ بروميير، يعني واحد المادة أولية pour un montant total de 20 000 dirhams qui n'existe pas sur la fiche de mouvement des stocks. يعني شنو قلنا هنا؟ بأن لونتربريز دازو باغمي لي شارج، الكونطابل كونطابيليزا واحد لاشا ديال واحد لا ماتيغ بروميير اللي بالمونطو ديال 20 000 درهم، وكاينه لا بيس جوستيفيكاتيف هي لا فاكتور 123، ولكن فاش مشينا تنقلبوا في هذيك لا فيش دو موفمون دو ستوك ما لقيناش هاد لا ماتيغ بروميير. فاش مشينا عاوتاني تنقلبوا في لي ستوك ما لقيناش هاد لا ماتيغ بروميير، نيكزيست با، ما كايناش في لي ستوك هنا. دونك يساجي دون واحد لاشا اللي هي فيكتيف، يعني واحد الشراء اللي هي واحد المشتريات اللي هما زائفه، وهنا اغي انتيغري. علاش اغي انتيغري؟ لحقاش هاد الشراء هادو، هاد المشتريات هادو، هاد لا ماتيغ ولا هاد لاشا د لا ماتيغ بروميير راه ماشي غيال، ما كايناش في ارض الواقع. يعني شكون تيخليها تكون في ارض الواقع وشكون تيخليها تكون غيال؟ هي فاش نمشي نقلب عليها في الستوك تنلقاها. ولا مثلا لونتربريز مثلا فرقات واحد المجموعه ديال لي بورت كلي، فاش مشينا تنقلبوا على هذوك لي بروت كلي وشفناهم وخدينا واحد ليشونتيون منهم، لقيناهم مثلا ما تيحملوش واحد ما تيحملوش هذاك ما تيحملوش السين ولا السميه الاسم ديال الشركه ولا اللوغو ديالها الى اخره. يعني هذوك لي بورت كلي ما عندهم حتى شي علاقه بلا سوسيتي، الوغ هي قالت لك بانني راني تحملت العبء ديالهم وراني فرقتهم على لي كليون ودازو باغمي لي شارج. هنا هذه لا شارج هذه راه ماشي غيال. هادشي اللي تيقول هذا هو البرانسيپ دو لا رياليتي. يعني انا فاش نقلب على هذيك فاش نقلب على هذاك ليليمون اللي عنده علاقه بهذيك لا شارج خصني نلقاه بصح غيال. الا قلبت على هذوك لي بورت كلي خصني فاش نلقاهم تيحملوا ليدونتيتي دو لا سوسيتي، يعني هادي شي شارج غيال، يعني هذوك لي بورت كلي سون غيال. عاوتاني فاش نقول اشهر مارشونديز، فاش نمشي نقلب على ديك المارشونديز في الستوك خصني نلقاها افيكتيفمون، ماشي تكون دايزه غير فوق الورق، واخا كاينه لا بيس جوستيفيكاتيف، ولكن غيالمون واش كاينه هذيك لا ماتيغ بروميير في الستوك ولا لا. هذا هو البرانسيپ دو لا رياليتي. Donc il s'agit d'un achat effectif، يعني واحد l'achat اللي هي زائفة غي انتيغري. Les charges doivent se traduire par une diminution ou une baisse de l'actif. Principe de l'incidence. Conséquence ولا العواقب. واخا قلنا بأن هذيك لا شارج ولا هذوك المجموعة ديال هذوك المصاريف doivent se traduire، يعني خصهم ينتج عليهم واحد لا ديمينيسيون، يعني واحد الانخفاض ولا واحد لا باس ديال لاكتيف. يعني خص تنقص هذوك لي زيمو ديال لاكتيف خصهم ينقصوا. والسبب ديال هذا التنقيص ديالهم شنو هو؟ هي هذيك لا شارج. يعني هذيك لا شارج تكون عندها واحد لانسيدونس، تكون عندها واحد هذوك لي شارج تكون عندهم واحد العواقب على لاكتيف. وشنو هما هاد النتائج هاد العواقب؟ هو هذاك لا باس، هو هذيك لا ديمينيسيون، هو هذاك الانخفاض ديال لاكتيف. وهذا اللي تسمى لو برانسيپ دو لانسيدونس. اكزومبل achat de matière première ولا achat de marchandises ولا اللي بغيتو، سوا اكريدي سوا باغ تريزوري اكتيف. يعني كتعرفوا فاش ندير واحد لاشا ديال مارشونديز، هاد لي زاشا بيان سور راه كاين في لا كلاس 6، يعني تنديبيتيو اشا د مارشونديز ولا اشا د ماتيغ بروميير وتنكريديتيو اون كونتر بارتي. اما تنكريديتيو نبداو بفورنيسور، يعني فاش نكونو كريديتيو فورنيسور غادي تكون هنا واحد لاشا اللي هي اكريدي. وكتعرفوا بان الفورنيسور راه كاين في لي ديت ا كور تيرم، يعني لي ديت ا موان دان نو، يعني شحال ما بغات طول الزمان ولا يقصر، يعني راه ماكسيموم عام خاصك تخلص لو فورنيسور. يعني في النهار تبغي تخلص لو فورنيسور راك غادي ديبيتي لو كونت فورنيسور وغادي تكريديتي ان كونت دو تريزوري. ها هي ديك لاشا هنا كنتو تشوفوا هذوك لي فاش نبغيو نخلصوا ديك لاشا غادي تنقص لا تريزوري اكتيف ديالنا. وفين كاينه لا تريزوري اكتيف؟ راه كاينه في لي زيلمون ديال لاكتيف، يعني في لي زومبلوا، يعني التوتال ديال لاكتيف هنا غادي ينقص. وشنو السبب اللي خلاه ينقص؟ هي هذاك لو بيمون ديال هذيك لاشا ولا لو بيمون ديال هذيك لا ديت اللي تيسالها لنا الفورنيسور.
هنا كي تشوفوا هاد لوبيراسيون هادي شنو دارت لنا واحد لا ديمينيسيون ولا دارت لنا واحد لا بيس ديال لاكتيف ديالنا، يعني داكشي اللي كتبت ديك لونتربريز نقص في واحد لو مومون دوني. هذا هو البرانسيپ ديال الانسيدونس، يعني العواقب ولا العاقبة ولا العواقب ديال هاد لي شارج هادو تيديروا لنا واحد لا ديمينيسيون ديال لاكتيف ديالنا. دابا نشوفوا شنو هما هادوك لي زاشا اللي هما نون ديدكتيبل، نو سون با ديدكتيبل ا ريانتيغري لو مونطو ديالهم توتال. يعني فاش تلقاو هاد لي زيليمون اللي غادي نسيتيهم لكم دابا ثلاثة ils ne sont pas déductibles، يعني ما عندش الحق الكونطابل ينقصهم فاش تلقاو المونطو ديالهم ا ريانتيغري. شنو هما هاد لي شارج؟ Les achats des immobilisations, quelles que soient, corporelles ou la financière, إلى آخره. Car ils provoquent une augmentation de l'actif et non pas une diminution. كتعرفوا فاش نشري واحد ليموبيليزاسيون، شرينا واحد ليموبيليزاسيون كيما بغات تكون كوربورال ولا فينونسيير إلى آخره. فاش نشري واحد ليموبيليزاسيون مثلا فاش نشري واحد الماتيريال دو ترونسبور، هنا فاش يدخل هذاك الماتيريال دو ترونسبور الباتريمون ديالنا راه تنديبيتيو الماتيريال دو ترونسبور، يعني فاش ديبيتينا هذاك ليليمون ديال لاكتيف يعني إلى أوغمونطي، يعني لي زيليمون ديال لاكتيف طلعوا ماشي نقصوا. يعني هادوك ما كاينش واحد لانسيدونس، ما كاينش داك البرانسيپ ديال لانسيدونس، يعني ما دارش لا ديمينيسيون. باغ كونطخ il a augmenté. Puisque انه il a augmenté il s'agit des immobilisations وكتعرفوا ان لي زيموبيليزاسيون راه كاينين في لا كلاس 2، يعني ماشي شارج يعني immobilisation ماشي شارج. هنا هذاك لو مونطو ديال هذيك ليموبيليزاسيون الا كان داير مدوزها كونطابل اعتبرها دي شارج، تنقول له انا لا هذه راه ماشي شارج، هذه راه immobilisation. تناخذ هذاك لو مونطو تنغيانتيكريه. Le cas الثاني هو les charges qui ont un objectif de prolonger la durée de vie d'un élément de l'actif immobilisé. يعني هذوك المجموعة ديال هذوك المصاريف اللي تديرهم لونتربريز ولكن الهدف ديالو أنها تمدد لا دوغي دو في، يعني تمدد الأمد ديال الحياة ديال واحد ليليمون ديال لاكتيف immobilisé. بيان سور واحد ليليمون تيكون عندنا مثلا الماتيريال دو ترونسبور، ولكن هذوك لي شارج ولا اللي دارت هذوك لي زوبيراسيون هذوك لي ريباراسيون اللي دارت لونتربريز الهدف ديالهم من هاد لي ريباراسيون أنها تطول المدة ديال الحياة ديال هذاك ليليمون، يعني هذاك المدة الحياة ديال هذاك الماتيريال دو ترونسبور. هاد لي شارج كيما قلت لكم ils ne sont pas déductibles. إلا دوزهم الكونطابل parmi les charges de classe 6 تنغيانتيكري تنقولوا بأنه c'est une charge qui a un objectif de prolonger la durée de vie d'un élément de l'actif donc à réintégrer. مازال غادي نشوفوا l'exemple باش تفهموا أكثر. Les charges qui ont un objectif d'augmenter la valeur d'un élément de l'actif immobilisé، يعني هادوك لي شارج هادوك المصاريف اللي الهدف منهم هو أنهم يأوغمونطيو يعني يرفعوا من لا فالور، يعني من القيمة ديال ليليمون، يعني هذاك العنصر اللي هو في لاكتيف إيموبيليزي. مثلا اونتربريز دار واحد الكونستركسيون، دارت واحد المجموعة ديال لي زاميناجمون، دارت واحد المجموعة دارت واحد ليكستونسيون إما فيرتيكال ولا أوريزونتال، يعني سوا أجوتات دي بياس ولا دارت واحد المجموعة ديال التهيئة ديال هذيك الكونستركسيون. كتشوفوا هنا فاش دارت هاد المجموعة ديال التهيئة، يعني هاد الكونستركسيون كانت عندها واحد لا فالور، وبويسك أنا زدت فيها هادوك لي بياس إلى آخره، يعني هادوك زدت فيها مثلا دي شومبر وصالون إلى آخره، يعني هاديك الكونستركسيون راه مبقاتش عندها واحد لا فالور كما كانت في الأول. يعني بيان سور راه دار واحد لي زاميناجمون، تعاودات الصباغات، تعاودوا لي بياس، تعاود الموبيلي إلى آخره، يعني لا فالور ديال هذاك الكونستركسيون ما بقاتش كما كانت في الأول. هنا طلعت لا فالور ديال هذيك الكونستركسيون. هاد لي شارج هادو لي شارج هادو الهدف ديالهم كان هو لوغمونطاسيون ديال لا فالور ديال ليليمون ديال لاكتيف إيموبيليزي، وهادو راه ماشي سون با دي شارج. هاد لي شارج هادو هادو راه كما قلت لكم سون دي زيموبيليزاسيون. دونك إلا كان الكونطابل دوزهم باغمي لي زيليمون ديال لا كلاس 6 تنقبضهم أنا وتندير هذاك لو مونطو ديالو تنغيانتيكريه. ناخدو واحد ليكزومبل لو شونجمون دان موتور دان كاميونيت. دابا لونتربريز ديال كاميونيت، دابا لونتربريز عندها واحد الكاميونيت، واحد الشاحنة تتفرق بها السلع ديالها. هاديك الشاحنة كي تعرفوا مع قوة العمل قوة لي ليفريزون هنا لهيه، هاد الكاميونيت هذا داك لو موتور ديالها كي تعرفوا هو القلب ديال هاديك الشاحنة. يعني ما نقدر الشاحنة بلا هداك الموتور تتسوى حتى شي حاجة. يعني كيما تعرفوا راه خذ أي سيارة راه أغلى عنصر في السيارة راه هو هداك الموتور ديالها مزيان. دابا هاديك الكاميونيت هادي قلنا بأن لونتربريز بدلات هداك الموتور ديالها، يعني فاش تبدل هداك الموتور ديالها هنا شنو وقع؟ راه هنا جوج حوايج، راه برولونجات لا دوغي دو في د هداك ليليمون د لاكتيف، يعني هداك المدة ديال الحياة ديال هداك أنها كانت أمورتيسابل دون 5 ans، يعني زادت لها واحد عامين ولا 3 سنين أخرى تقدر تزيد تعيش هداك الماتيريال، يعني يقدر يزيد يسيبورتي هادوك لي فريزون.
بويسك أنا زائد هادشي إلا أوغمونتي لا فالور ديال داك l'élément l'actif. يعني هاداك سميتو فاش يجي الإنسان فاش غتبغي تبيعها عاوتاني هي هاديك الكاميونيت، راه بيان سور فاش يجي الإنسان تيطلع على الموتور ديال ديك الكاميونيت تيلقى الموتور مازال نقي جديد، يعني راه بيان سور هنا كاينة واحد l'augmentation ديال لا فالور. يعني هاد لي شارج هادو راه كان الهدف منهم أنها تأوغمونتي لا فالور د هادوك les éléments de l'actif. يعني كاينين جوج، كاين البرولونجمون يعني طولات لمدة الحياة هداك l'élément، وبيان سور تأوغمونطات لا فالور ديالو. يعني هادو سون لي زيموبيليزاسيون هنا في هاد لو كادر، ماشي دي شارج. يعني ils ne sont pas déductibles. أنا إلا لقيت مثلا في ليكزامان ديالي ولا في شي كا لقيت بأن لونتروبريز دارت لو شونجمون ديال واحد الموتور ديال واحد الكاميونيت، هنا راه تنقول لها بأن هادي راه يساجي ديال اون موبيليزاسيون، وهاد لا شارج هادي إلي امورتيسابل. يعني سيت اون immobilisation ils n'ont pas charge، يعني je dois la réintégrer. باغ كونطخ إلا كان هاد لو شونجمون هذا دار مثلا واحد الباربريز، مثلا الباربريز مشعر ولا تيدخل الماء من واحد القنت ولا مشقوق ولا إلى آخره، يعني لونتروبريز قادرة هداك الباربريز مثلا دارت الإصلاح حيداتو دارت باربريز واحد آخر. هنا كتشوفو بأن راه مكاينش واحد لوغمونطاسيون ديال لا فالور د هاد ليليمون ولا برولونجات لا دوغي دو في ديالو، لا، واحد ساجي دون سامبل ريباراسيون، ولا مثلا بدلات واحد البنوات، ولا مثلا شي حاجة بسيطة، شي ريباراسيون بسيطة في سميتو في هاد لا كاميونيت هادي واحد لا ريباراسيون، هادي واحد الأونتروتيان ولا ريباراسيون، يعني واحد لا شارج اللي هي déductible sur le plan fiscal et comptable. الكا الرابع être appuyé de pièces justificatives. فاش نقول لك يعني قال لك هنا بأن هذيك لا شارج خصها تكون أبويي، يعني خصها تكون مدعمة بواحد الوثيقة اللي تثبت هذيك لا شارج. شنو تنقولوا الوثائق اللي هما لي بياس جوستيفيكاتيف، يعني تلقى مثلا لا فاكتور، لاتيستاسيون دو سالير. يعني لاتيستاسيون دو سالير فاش تكون لونتربريز خلصات هذوك لي سالاريي ديالها، يعني كاينه لا بياس جوستيفيكاتيف فاش خلصاتهم. كاين لا في دو ديبي، يعني فاش تصيفط لا بونك فاش تصيفط لونتربريز لا في دو ديبي، يعني لافوار ديال لونتربريز اون بونك، اون بونك يعني الى ديمينيي، ولا لا في دو كريدي، ولا لي بون دو ليفريزون، ولا لي بون دو ريسبسيون الى اخره. هادو كاملين دي بياس جوستيفيكاتيف تي جوستيفيو لنا هذيك لا شارج. يعني راه بارفوا واخا نلقى هذيك لا بياس جوستيفيكاتيف كيما عطيتكم في ليكزومبل الفايت، يعني واخا إلي أبوي هذيك لاشا إلي أبوي بياس جوستيفيكاتيف، ولكن غيالمون فاش مشيت قلبت في الصدوق ما لقيتش هذيك لا شارج. يعني هذه واخا هي اللي أبوي بياس جوستيفيكاتيف، ولكن غيالمون لا شارج ما كايناش، يعني جو دوا لا ريانتيغري. باغ كونطخ عاوتاني تقدر تكون غيال هذيك لا شارج كاينه هي، ولكن بياس جوستيفيكاتيف ديالها ما كايناش، بحال لوكا ديالنا اللي هو لوكا نيميرو 4. نشوفوا ليكزومبل ديالو. Paiement en espèces de 3000. يعني خلصات l'entreprise en espèces 3000 درهم qui correspond aux travaux de réparation d'une camionnette. La charge est comptabilisée mais sans facture. قلنا بأن هنا l'entreprise خلصات بالكاس واحد 3000 درهم اللي عندها علاقة بواحد الأشغال ديال الصيانة ولا الأشغال ديال الريباراسيون ديال واحد الكاميونيت، ديال واحد الشاحنة صغيرة اللي هي في الملك ديال الشركة. ولكن هذيك لا شارج et comptabilisé داز في لا كونطابيليزي داز في لا كونطابيليتي، يعني داز باغمي لي زيلمون ديال لا كلاس 6، ولكن ما كايناش لا فاكتور، ما كايناش هذيك لا بياس جوستيفيكاتيف. يعني هذه واحد لا شارج اللي هي نون ديدكتيبل، يعني علاش بور لو مونك دو لا بياس جوستيفيكاتيف. ما كاينش هذيك لا بياس، ما كاينش ديك الوثيقه اللي تدعم هاد لا شارج هذه، وبويسك انا ما كاينش هاد الوثيقه هذه راه سيت اون شارج نون ديدكتيبل. وفاش لقينا بحال النوع ديال هاد لا شارج هذه جو دوا لا ريانتيغري. الكونطابل نقصها اعتبرها كلاس 6، أنا جو دوا لا ريانتيغري. الكا الخامس هما لي شارج دويف إتر كونستاتي أون كونطابيليتي. يعني هادوك لي شارج اللي تنهضرو عليهم كاملين خصهم يكونو دايزين عندنا في لا كونطابيليتي، يعني فون بارتي دي زيليمون دو لا كلاس 6 إي كونطابيليزي بار لو كونطابل. يعني لو كونطابل دوزو من بعدا في لا كونطابيليتي، لحقاش أنا ميمكنليش نقص واحد لا شارج اللي هي أصلا ما مكونطابيليزياش، يعني ما مدوزاش للكونطابل. يعني شنو غادي نقص؟ غنقص شي حاجة أصلا ما مكونطابيليزيش، لا، أنا تنقص غير هادوك لي شارج اللي هما نون ديدكتيبل، ولكن أون كونتر بارتي راهم كونطابيليزي. خصهم يكونو دايزين في لا كونطابيليتي ديالنا، دايزين في لا كونطابيليتي ديال الشركة، باش عاد عندي الحق نقصهم. إلا ما كانوش دايزين في لا كونطابيليتي وعندي الحق نقصهم سوغ لو بلون فيسكال، راه ما تنقيسهمش. علاش؟ لحقاش ما كاينينش في لا كونطابيليتي. علاش غنقسم هما ما كاينينش في لا كلاس 6، ما دايزينش في لا كونطابيليتي ديالنا، يعني ما تنقيسهمش، تنخليهم هكاك. الكونديسيون السابعة، الشرط السابع، غاتاشمون دي شارج ا ليكزيرسيس. يعني هادوك لي شارج خصهم يكونوا عندهم علاقة بهادوك ليكزيرسيس اللي تنحسبو الريزولتا كونطابل ديالو ولا تنحسبو الريزولتا فيسكال نيت ديالو. Les charges déductibles sont celles qui affectent le résultat de l'exercice au cours duquel
ils ont été engagés quelle que soit la date de paiement. يعني شنو بغينا نقولوا هنا بأن هادوك لي شارج هادوك المصاريف اللي تحملات لونتربريز راه كلها أن تنقصهم. وشنو هما هادوك لي شارج؟ هما هادوك المصاريف اللي تيأثروا على لو ريزولتا ديال ليكزارسيس، سواء كانت ريزولتا كونطابل ولا ريزولتا فيسكال نيت au cours desquels ont été engagés. يعني في هذاك ليكزارسيس اللي لونتربريز تحملات هادوك المصاريف كيل كو سوا لا دات دو بيمون، يعني فوق ما بغاو يتخلصوا، ولكن يعني دازو في هذاك ليكزارسيس وعندهم علاقة بهذاك ليكزارسيس. وكاين هنا واحد البرانسيب اللي غادي نجبدوه اللي هو هاد الكونديسيون هادي راه كونديسيوني بار لو ريسبي دو برانسيب دو لوتونومي ديال لي زيكزارسيس، يعني لو برانسيب ديال لا سبيسياليزاسيون ديال لي زيكزارسيس. وهذا واحد من هادوك لي سات برانسيب كونطابل اللي كنتو شفتو في لا كونطابيلتي جينيرال في اس 1، واللي ما اللي كان عنده مثلا اللي كاين اللي عندهم مشكل في هاد لي سات برانسيب كونطابل فوندامونتو ديال لا كونطابيلتي جينيرال، انا غادي نخلي لكم الرابط ديال لا فيديو اللي تنشرح فيه هاد لي سات برانسيب كونطابل، غادي تلقاو ان شاء الله في صندوق الوصف. وزائد حاجة أخرى عاوتاني هما لي طرافو دو ريغولاريزاسيون، يعني باش أننا نهضرو على واحد لا شارج اللي هي غاتاشي لواحد ليكزارسيس خصنا نديرو واحد لي طرافو دو ريغولاريزاسيون. شنو هما لي طرافو دو ريغولاريزاسيون؟ كي تعرفوا في الآخر ديال شاك إكزارسيس كونطابل لونتربريز تدير واحد المجموعة ديال لي طرافو، تدير مثلا هادوك لي طرافو ديال لامورتيسمون، تدير طرافو ديال البروفيزيون، تدير طرافو دو ريغولاريزاسيون اللي هما لوبجي ديالنا، وتدير ليتا دو رابروشمون، يعني تتكومباري هذاك الكونط banque tenue par l'entreprise, le compte entreprise tenu par la banque إلى آخره. هاد لي طرافو دو ريغولاريزاسيون شنو تيدير فيهم الكونطابل؟ يعني تيشوف هادوك لي برودوي و لي شارج اللي عندهم علاقة بالإكزارسيس ان هما اللي تيتكونطابليزاو، وهادوك لي برودوي و لي شارج اللي ما عندهمش علاقة بالإكزارسيس ان تيدوزهم لإكزارسيس سويفون، يعني ان بلس ان. وباش يدير هاد لوبيراسيون تتسمى لي طرافو دو ريغولاريزاسيون، تيستعمل واحد المجموعة ديال لي كونط اللي تيتسماو لي كونط دو ريغولاريزاسيون سوا اكتيف سوا باسيف. يعني لي كونط دو ريغولاريزاسيون اكتيف غادي نديرو بهم لا ريغولاريزاسيون ديال لي شارج، و لي كونط دو ريغولاريزاسيون باسيف تنديرو بهم لا ريغولاريزاسيون ديال لي كونط ديال لي برودوي. وهاد لي كونط هادو ديال سواء ديال دو ريغولاريزاسيون سواء ديال لاكتيف ولا ديال الباسيف، هادو واحد لي كونط تيخليونا أننا نديرو واحد لا ترانزيسيون، يعني تنديرو واحد العبور من واحد ليكزارسيس سويفون، يعني تنفيريو ولا تنهزو هادوك لي شارجي لي برودوي اللي ما عندهمش علاقة بالإكزارسيس ان وتندوزوهم ليكزارسيس suivant, يعني l'exercice n plus 1. وهادشي bien sûr sur le plan comptablement. غادي نشوفو دي زيكزومبل باش تزيدو تفهمو شنو هو هاد لو راتاشمون ديال لي شارج بليكزارسيس. هنا غادي نلقاو لي شارج، يعني لي كا اللي نقدروا نلقاو هما 4 والنومبر دو 4، وغادي نحاول نعطيكم اكزومبل عليهم. وهنا سميتو يا اما غي انتيغري ولا اديدوير ولا غيان اسينيالي، يعني الا كانت غيان اسينيالي يعني راه الا ريسبكت لي كونديسيون اللي شفنا كامل. اول اكزومبل ولا اول كا ولا اول شارج هما لي شارج سوبورتي اي بيي بوندون ليكزارسيس ان، يعني هادوك المصاريف اللي تحملاتهم لونتربريز وخلصاتهم بوندون واحد ليكزارسيس ان. واخا ليكزومبل مثلا في الواحد في شهر 5 من ليكزارسيس ان ريباراسيون دون ماشين بوغ ان مونطون 5000 درهم بيي لو ميم جور، يعني لونتربريز دارت نهار واحد في شهر 5 واحد ليكزارسيس ان دارت واحد الصيانة ولا واحد لا ريباراسيون ولا صلحات واحد الآلة اللي بيان سور عندها علاقة بهاد الآلة راه في الشركة وعندها علاقة بالشركة وعندها علاقة بالاكتيفيتي ديالها. بوغ ان مونطون خلصات هاد لا ريباراسيون كلفاتها 5000 درهم بيي لو ميم جور، يعني تخلصات في هذاك النهار النيت، يعني ها هي تيبورتات اي بيي في لو ميم جور. هادي شنو تنقولو هنا سوغ لو بلون فيسكال؟ تنقولو ديدكتيبل، يعني لونتربريز عندها الحق لونتربريز دوزها باغمي لي شارج، يعني إلي ديدكتيبل غيان اسينيالي. شوفوا الكا الثاني charge relative à l'exercice n payable en n plus 1، يعني هذه واحد لا شارج اللي هي خصها تدوز في n ولكن ما غتخلص حتى n plus 1. شارج غولاتيف يعني شارج عندها علاقة بالإكزارسيس n، يعني هاد لا شارج هادي دارت في الإكزارسيس n ولكن ما غتخلص حتى n plus 1. مثلا لا فاكتور دو تيليفون، هاد مثلا غير باش نعطيكم اكزومبل في هاد لي شارج هادو، مثلا تلقى لي فاكتور ديال الالكتريسيتي، الفاكتوره ديال الماء ولا ديال الضو ولا ديال التليفون، هادوك تتعرفوا راه حتى تيتسالى الشهر عاد تجي لا فاكتور ديالهم حتى الشهر الاخر، يعني هذاك لو موا ولا هذاك اللي دات فيه لا كونسوماسيون ما تجيش في الاخر ديالو، ما تجيش في الاخر هذاك الشهر، تجي حتى الوسط ديال الشهر الجاي. هادو هما لي شارج اللي عندهم علاقه بالاكزارسيس ان ولكن ما تيتخلصوا حتى ان بلس 1. مثلا
لا فاكتور دو تيليفون relative au mois de décembre، يعني فوق فين تيطرح لنا المشكل، يعني ديما في 31 ديسمبر، يعني في ديسمبر فين تيطرحوا لنا هاد المشاكل هادو. لا فاكتور دو تيليفون relative au mois de décembre N est estimée par l'entreprise à 3000 درهم mais qui sera facturée et payée en janvier N+1. يعني كي تتشوفوا هاد لا فاكتور دو التليفون كتشوفوا بأن التليفون مثلا خدمت به لونتربريز باش دارت لا بروسبكسيون ديالها، باش اتصلت مع الزبائن ديالها إلى آخره، باش دوزات لي كوموند ديال لي زاشا ديالها إلى آخره. دابا هاد لا فاكتور هادي تتشوفوا سي شارج، هي واحد لا شارج اللي عندها علاقة بالموا دي ديسمبر ان، ولكن هاد لا شارج هادي ما غتخلص حتى ان بلس ان. نورمالمون هاد سولون البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون ديال ليكزارسيس اش تيقولنا هاد البرانسيب، تيقولنا بأن كل اكزارسيس il doit supporter ses propres charges et bénéficier de ses propres produits. يعني هادي واحد لا شارج اللي عندها علاقة بالاكزارسيس ان، يعني خصها تبقى في الاكزارسيس ان كيلكو سوا لا دات دو بايمون من بعد. على داك الشيء باش حنايا هاد لا شارج غادي ندوزوها في ان اللي ديدكتيبل اون ان، ولكن واخا لو بايمون غادي يكون في جونفي ان بلس ان. دونك غيان اسينيالي في هاد لوكا هادي. لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور. شنو هما لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور؟ هادو واحد لونسومبل دي شارج، يعني واحد المجموعه ديال المصاريف كي كونتريبيو على كرياسيون على كرواسون دو لاكتيفيتي دو لونتربريز. دونك مثلا لي شارج انجاجي اون ان مي كونسيرنون لي زيكزارسيس اولتيريور. شنو هما هاد لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور؟ هادو واحد المجموعه ديال المصاريف اللي تحملات لونتربريز، اللي تحملات العبء ديالهم في واحد ليكزارسيس، ولكن لي روطومبي ولا هادوك الثمار ديال هادوك لي شارج غادي يكونوا عندهم علاقة بليكزارسيس ان وبلي زيكزارسيس لي جايين، يعني ان بلس ان ان بلس دو ان بلس تروا إلى آخره. يعني دارتهم لونتربريز سيبورطاتهم في واحد ليكزارسيس، ولكن لي فخوي ديالهم غادي يبانو في هداك ليكزارسيس وفي ليكزارسيس جايين. يعني كيما قلت لكم سولون هاد البرانسيب ديال سبيسياليزاسيون ديال ليكزارسيس، يعني كل برودوي غادي يسيبورتي هادوك لي شارج وغادي يبينيفيسي من لي برودوي. يعني كاين هنا واحد، كاين كي تشوفوا كاين واحد المسار زمني لكل اكزارسيس خصو يتحمل لي برودوي، خصو يتحمل لي شارج ويستافد من لي برودوي. اول حاجه في هاد لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور هادو دي زانفيستيسمون. كي تشوفوا بان لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور راه كاينين في الاكتيف ايموبيليزي، يعني كاينين في لا كلاس 2، ولا تعقلوا في هذاك الديكوباج فونكسيونيل ديال البيلون ديالكم، البيلون كونطابل الديكوباج ديالو فونكسيونيل، غتلقاو لو سيكل d'investissement هو الفوقاني، يعني فيه لا كلاس 1 ولا كلاس 2، يعني لاكتيف ايموبيليزي وفينونسمون بيرمانون. هذا هو السيكل d'investissement. يعني لي زيموبيليزاسيون اون نو فالور هادو سون دي انفستيسمون، وفاش نقولوا واحد الاستثمارات يعني راه مبالغ ماليه اللي هي ضخمه كبيره بزاف، يعني ما يمكنش ان سول اكزرسيس يتحملها. الا تحمل ان سول اكزرسيس بيان سور لو ريزولتا كونطابل غتكون ديفيسيتير. على داك الشيء باش حنا في النقطه جوج تنديروا لامورتيسمون، يعني تكونوا امورتيسابل، يعني لونتربريز تقدر دير هذاك لامورتيسمون على هذوك لي زيموبيليزاسيون نون فالور. علاش؟ pour permettre l'amortissement permet la récupération de la dépense sur un certain nombre d'années. يعني كل عام هذوك لي زامورتيسمون تتنقصهم هذوك لي برودوي، يعني هذوك لامورتيسمون تنقصهم هذوك لي برودوي. فاش نقص انا هذاك لامورتيسمون هذاك لو برودوي بيان سور راني حيدت واحد لابارتي من البينيفيس وبحال ريكوبيريتيها، بحال ريكوبيريت هذاك الانفستيسمون. علاش؟ باش نيفيتي باش انني ان سول اكزرسيس يسيبورتي لا شارج ديال هذاك الانفستيسمون اللي هو بيان سور ليكزرسيس ان. يعني باش انا ليكزرسيس ان ما يسيبورتيش هذيك لا شارج دانفستيسمون، تنبقى كل اكزرسيس تنكونستاتي واحد لامورتيسمون، يعني تنقص واحد لابارتي من البينيفيس، تنقص واحد لابارتي من لي برودوي، وتنحاول نكومبونسي بها هذيك لا شارج اللي تسيبورتات في ان. اكزومبل الفري دو بوبليسيتي امورتيسابل سور 5 ans. هناك تتشوفوا بان الفري دو بوبليسيتي مثلا لونتربريز هذه راه في بارتي من لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. يعني فري دو بوبليسيتي يعني واحد المجموعه ديال المصاريف اللي هما ديال الاشهار، يعني لونتربريز غادا تلونسا اول خطره، يعني تدير واحد لا بوبليسيتي اللي هي مكثفه، يعني كثيفه بزاف، يعني لي بانو الاشهار في التلفاز، يعني الى اخره، يعني واحد المجموعه ديال المصاريف، يعني واحد الانفستيسمون اللي هو كبير بزاف. يعني هذاك الشيء باش نديرو لامورتيسمون ديالو، وهذا لامورتيسمون بيان سور تيكون سور 5 ans. يعني كل اكزرسيس غادي نحاول نقص منه انا هذاك الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون، يعني غادي نحاول نقص هذيك الدوطاسيون هذوك لي برودوي باش انني ايفيتي ان سول اكزرسيس يسيبورتي هذيك لا شارج ديال هذاك الانفستيسمون. وبار كونطخ يعني راه كاين الكونترير ديالها هي البريم دو بوبليسيتي. هاد البريم دو بوبليسيتي هادي واحد لا بوبليسيتي تدار مثلا كي تشوفوا راه شي شارج اللي هي كورونت، يعني تدارها لونتربريز كل سنه، ولكن واحد لي ديبونس يكونوا قلالين بواحد الهدف اللي هو ماشي بحال الهدف الاول، ماشي بحال لي فري دو بوبليسيتي.
الأولين اللي هما بيان سور ديزيموبيليزاسيون أو نون فالور، وزيد على هاد الشي هاد لي فري دو بوبليسيتي فاش أن لونتربريز تسيبورتيهم بيان سور راه ماشي هداك ليكزارسيس، يعني لونتربريز فاش تعرف وفاش تعرف لي برودوي ديالها تيتعرفو عند الزبائن ديالها ولا عند الزبناء ولا عند الناس اللي بالمحيط ديالها، يعني راه ماشي هاديك هاد البوبليسيتي هادي راه معندهاش علاقة بإن، يعني هاد الناس اللي غادي يجيو من بعد يشريو المنتوجات لونتربريز راه يقدروا يجيو في N+1 يقدروا يجيو في N+3 ولا N+4، يعني تيبقاو غاديين تيتزادوا غراس بفضل هاد لا فري دو بوبليسيتي اللي داروا في ليكزارسيس ان. يعني هاد لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اون دو شاك اكزرسيس كي هي ديديكتيبل، يعني فاش يكونوا امورتيسابل مثلا هاد الفري دو بوبليسيتي سور 5 ans، يعني راه كل دوطاسيون ديكسبلوطاسيون يعني راه كل اكزرسيس تنقص منه لامورتيسمون ولا هاديك لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال هاديك الفري دو بوبليسيتي. علاش؟ باش كل اكزرسيس غيسيبورتي هاديك لا شارج، وكل اكزرسيس بيان سور هاكا تيكون غيستافد من هادوك لي برودوي اللي عندهم بيان سور علاقه بهاد لي فري دو بوبليسيتي. هاد لي برودوي هاد لي زيمو ديال كلاسات اللي كانوا ما يكونوش لولا انها ما كانتش لولا انهم لونتربريز ما سيبورتاش هاد لي فري دو بوبليسيتي، يعني غراس هادوك لي برودوي اللي غادي يجيو غراس هادوك لي زيلمون ديال لا كلاسات ولا هادوك البرودوي ولا هادوك لو شيفر دافير اللي غادي يجي في N+1 N+3 N+4، راه غراس راه بفضل هاد لي فري دو بوبليسيتي اللي داروا في ليكزارسيس. les charges payées en N، يعني المصاريف اللي تخلصوا في N mais concernant l'exercice N. concernant l'exercice N et l'exercice suivant N+1، يعني هنا شنو بغينا نقولوا واحد المجموعة ديال المصاريف تخلصوا في N ولكن هما عندهم واحد لابارتي اللي هي كونسيرن N، يعني واحد المجموعة واحد لابارتي اللي عندها علاقة ب N، ولكن كاين واحد لابارتي أخرى ما عندهاش علاقة بليكزارسيس N، عندها علاقة بليكزارسيس سويفون يعني N+1، يعني هنايا غترجعوا لهادوك لي طرافو دو ريغولاريزاسيون. ليكزومبل لوكاسيون انويل دان اونتروبو فيرسي، يعني هنا لونتربريز دايره واحد كرات واحد دايره واحد الكراء ديال واحد الانويال سنوي ديال واحد المستودع مثلا تتخزن فيه المارشونديز ديالها ولا لا ماتيغ بروميير ديالها، وهاد اللوكاسيون تتكون بيان سور لي انويال فيرسي، كل عام تتفيرسي واحد اللوكاسيون لهاديك الشركه ولا هذاك الشخص اللي كاين لونتربريز هذاك لونتروبو. واخا لا دات دو سيغناتور دو كونطرا، يعني النهار اللي تسنات فيه الكونطرا ديال هذيك اللوكاسيون إي لو 3/7 لاني إيه، يعني كنتو تشوفوا لا لوكاسيون دارت انويال ولكن الكونطرا تسنات نهار 3 في شهر 7، يعني عندك 6 موا من ان و 6 موا من N+1، يعني كنتو تشوفوا هذه واحد لا شارج اللي تتجمع ما بين ان ما بين ليكزارسيس ان، يعني 6 ديال لي موا من ليكزارسيس ان و 6 موا من ليكزارسيس N+1. Les 6 mois de l'exercice N sont déductibles، يعني هادو فاش نكون تنحسب أنا الريزولتا كونطابل ولا الريزولتا فيسكال ديالي ديال l'exercice N راه غير 6 mois هي اللي déductible، les 6 mois ديال N هي اللي déductible en N، ولكن les 6 mois de N+1 ne sont pas déductibles، يعني ما عندش حق الكونطابل ينقصهم، يعني هنا كنتي تدخل الكونطابل في لا فان ديال l'exercice، يعني في لو 31/12 من لاني N و تيخدم بهادوك لي كونط دو ريغولاريزاسيون أكتيف، تيخدم واحد لو كونط تسمى شارج كونستاتي دافونس. علاش دار هاد شارج كونستاتي دافونس؟ باش ينقص من لي شارج، لحقاش كنتي تشوفوا هاد لوكاسيون انويال دان اونتروبو، يعني نهار لو 3/7 فاش دار هاد لا لوكاسيون ولا فاش النهار اللي تسنات هاد النهار اللي تسنات هاد لو كونطرا هادي راه دازت باغمي لي شارج، داز شارج لوكاتيف، داز لوكاسيون و شارج لوكاتيف، داز لو مونطو ديالها ديبيتات لوكاسيون و شارج لوكاتيف و تكريديتات لا تريزوري. مزيان، دابا نهار لو 31 ديسمبر ان خص لو كونطابل يحيد هاديك لابارتي، يحيد من لي شارج هاديك لي 6 موا دو N+1 كي نو سون با ديدكتيبل، يعني ما عندش واحد الحق لونتربريز تعتبرهم دي شارج. علاش؟ لحقاش كاين هادوك البرانسيپ اللي كتكون برانسيپ دو سبيسياليزاسيون ديال ليكزارسيس، هادو واحد لي شارج اللي عندهم علاقة ب N+1 ما خصناش ندوزوهم في ليكزارسيس ان. لي كونديسيون جينيرال دو ديدكسيون دون شارج، ريغل جينيرال المهم اللي خصكم أنكم تعقلوا عليه مزيان في هادشي كامل اللي قلنا، بأن لي شارج ديدكتيبل كونطابلومون إي فيسكالمون سون أ ديدوير، يعني هادوك لي شارج وهادوك المجموعة ديال المصاريف اللي عند لونتربريز سواء سوغ لو بلون كونطابل ولا سوغ لو بلون فيسكال عندها الحق أنها تنقصهم، هادو راه تيتنقصو مكاين حتى شي مشكل فيهم، ولكن لي شارج نون ديدكتيبل يعني لي شارج اللي ما عندش الحق لونتربريز تنقصهم سوغ لو بلون فيسكال، لا تقدر تكون هاد لا شارج إما توتال، يعني هادوك المصاريف تيقدروا يكونوا إما كاملين هادوك المصاريف كاملين ولا غير واحد الجزء منهم، يعني واحد لابارتي، يعني هادوك لي شارج بارتيالمون نون ديدكتيبل، يعني واحد لابارتي من لي شارج نون ديدكتيبل، ولا تيكونوا هادوك لا ديدكسيون يعني هذاك داك النقيص ولا داكشي اللي غادي تنقصو لونتربريز إلي بلافوني،
يعني ما خصهاش تفوت داكشي اللي غادي تفوت داكشي اللي هو بلافوني غيانتيغري. صافي عقلو مزيان، لي شارج نون ديدكتيبل سوغ لو بلون فيسكال إما تيكونو توتال ولا بارسيال ولا بلافوني، يعني داكشي اللي فايت بلافوني راه غيانتيغري لحقاش لونتربريز عندها واحد لا ديدكسيون على واحد فاش توصلوا لواحد البلافون، يعني داكشي اللي فايت غيانتيغري. وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا اللي كان فيديو رقم 6 واللي شفنا فيه لي كونديسيون ديال لا ديدكسيون ديال شارج، يعني شنو هما دوك الشروط اللي خصهم يتوفروا في هذيك لا شارج باش ان لونتربريز تنقصها بيان سور سور لو بلون فيسكال. نتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا معنا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون فيديو رقم 7 وغادي نشوفوا فيه ان شاء الله اول اليمون من هذوك لي زيليمون ديال لا كلاس 6 اللي هما لي زاشا. غادي نشوفوا التريتمون ديال هاد الاليمون من لي شارج، غادي نشوفوا فوقاش تيكون ديدكتيبل فوقاش ما تيكونوش هاد لي زاشا ديدكتيبل الى اخره. هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون فيديو رقم 7 الى ذلك الموعد ان شاء الله. نتمنى من الله انني نلقاكم ان شاء الله بصحة جيدة. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.